بطلنا شيء، عندنا عوائل. وين رايح؟ عندنا عوائل. لا، عندنا عوائل استاذ، عندنا عوائل. مو طريق ازدحامات استاذ. عندنا عوائل. هاي اخر مرة. يلا يلا، المرة الثانية. يلا. يا عدوها اطيحها. يلا اشتغل. يلا يلا يلا، يلا يلا يلا. انا اروح هنا برجلي، الخلفة يروح لهذا ما ادري شو اسمه، والله استغفر الله. وين راح هذا؟ الله، بس عندك من الصباحيات. ها استاذ. يا معود، الناس الثانيين غير. عندك جاي من الصباحيات هي. نريد نروح للزورة، غير لا عندنا شغل. يا شيخ جاي من الصباحيات، روح. يا طلعت روح. تعال بال10، تعال ب11، جاي من الصباحيات، روح. جيت الساعة شنو؟ 6. اي والله من والدي. العفو استاذ، يلا تعال اوتونا خل نروح. قوم قوم. يلا دقوم. وين رايح؟ انا. تعال وجيتنا من الصباحيات، جيتنا ورد نروح. ترى والله ارجع. لا. ارجع والله. الله يخلي ميتين. اوقف زين، اوقف، اشرط عليك شرط واروح وياك. وين؟ اليوم عندي طلعه الساعة 4، كنت حني 3 اروح. ايه. بين ما اسبح. انت ايش عندك؟ هذا ما عنده خطيه. هذا ما عنده خطيه. لا، شو اسمه، يصلح موبايله. وانت؟ اي. مدرسة. يلا قلت لك توافق على شرطنا لو ما نروح بعد. لا لا عمي وافق، ليش ما وافق؟ يلا دق. هي غير عمالي. يلا عمي، يلا يلا.